السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنحل امتحان الوحدة التانية. رقم 1. Choose the correct answer from A, B, C or D. 1. A or an space is an organization for people with the same interests or who do the same kind of work. يا ترى combination, connection, association, collection. الإجابة association يعني المنظمة أو المؤسسة. تمام، هي منظمة organization for people الناس with the same interests بنفس الاهتمامات، يتشاركون نفس الاهتمامات or who do the same kind of work أو بيعملوا نفس العمل. Number 2. I space to أحمد I phoned him 5 minutes ago. خلي بالك 5 minutes ago أنا لسه متصل بيه من 5 دقايق، يبقى حاجة لسه حاصلة يبقى مضارع تام have just spoken. طيب لو كانت مثلا 2 days ago 4 days ago مثلا 1 month ago وهكذا كنا هنقول had already spoken على اساس انها مدة قديمة خلاص فتبقى ترتيب احداث. لكن هنا ده لسه مكلمه من 5 دقايق، احنا في عرفنا ال5 دقايق دي مش مدة طويلة. تمام، يبقى have just spoken لسه مكلمه دلوقتي. رقم 3. The vaccine has been licensed by the space. اللقاح تم licensed تم ترخيصه by the space of health يبقى Ministry of Health وزارة الصحة. Number 4. Scientists space a new kind of birds in Africa lately. خلي بالك من كلمة lately يعني في وقت قريب recently يعني مؤخرا. تمام، يبقى مضارع تام scientists بتاخد have يبقى have discovered. Overpopulation التضخم السكاني أو الزيادة السكانية is a or an space problem that we face nowadays. مشكلة بنواجهها الأيام دي. يا ترى serious خطير ولا trivial يعني مثلا تافه، حاجة تافهة. easy نفس الكلام. safe آمن، لا هي مشكلة خطيرة يبقى serious problem. يبقى على طول هنختار a serious problem. Number 6. A بيقول have you heard Amar's new album. يعني انت سمعت ألبوم عمرو الجديد. يبقى yes I it yesterday. رغم ان السؤال كان في المضارع التام الا الإجابة هتكون فين؟ في الماضي البسيط لوجود yesterday وخلاص حدث عمله امبارح اللي هو اشتراه امبارح. تمام كده. رقم 7. Students need to have time for relaxation and space activities as well as for academic work. الإجابة تبقى cultural activities يعني أنشطة ثقافية. يبقى الطلاب need to have time يحتاج الطلاب أن يكون لديهم الوقت for relaxation. لإيه؟ relaxation اللي هو الراحة أو الاستراحة and cultural activities والأنشطة الثقافية as well as بالإضافة إلى for academic work العمل الأكاديمي. You space football so let's see something else. أنت الكورة دعنا نرى شيء آخر. يبقى أنت بالفعل شاهدت كورة، نشوف حاجة تانية بقى. يبقى have already watched. رقم 9. That was the most boring space I have ever attended in my college. واضحة الإجابة lecture يعني محاضرة، يعني هي كانت أكثر محاضرة ضيقا أو كنت مخنوق منها. تمام، أو مملة. I have ever attended حضرتها قبل كده أو حضرت قبل كده في الجامعة. يبقى attend يعني يحضر. Number 10. علاء space action film since childhood. He watches every new one أو new film. اتنين صح. تمام كده. عندك since childhood منذ الطفولة since childhood. تمام، يبقى على طول مضارع تام يبقى has always enjoyed. رقم 11. Young people are more space for protecting their country than older people. يبقى الشباب مسؤولون أكثر لحماية يبقى responsible مسؤولون أكثر من الناس الكبار for protecting لحماية their country بلدهم. Number 12.
don't believe what is he saying. يعني ما تصدقش اللي بيقوله. he space a mountain ولا عمره زار أو ولا عمره تسلق جبل. يبقى he has never climbed a mountain. Number 13. I highly recommend this book. أنا أوصي بشدة هذا الكتاب. It has really spaced my thinking about social problems. يبقى أثر على يبقى influenced. نلاحظ إن influence ما تاخدش حرف جر on، ما تاخدش. تمام. رقم 14. I spaced really hard for the last 2 weeks. يعني لمدة أو لطوال الأسبوعين اللي عدوا دول يبقى مضارع تام for. تمام. ومدة يبقى for تدل على مضارع تام. يبقى عندي مضارع تام وحيد اللي هو have worked. رقم 15. I asked my father to space me some advice about revising for the exam. يبقى أنا طلبت من بابا to إيه بقى؟ يديني بعض النصائح. يبقى give. مفيش حاجة اسمها suggest، عشان لو حد قال لي ليه suggest يا مستر غلط. مفيش حاجة اسمها suggest me some advice. تمام. حاجة اسمها give me some advice. رقم 16. That's the 6th cup of coffee you spaced today. ده سادس كوباية قهوة تشربها النهاردة، يعني لسه عمال يشرب. يبقى مضارع تام. يبقى have had. تمام. رقم 17. The players were given space instructions not to leave the hotel before the match. يبقى الإجابة strict instructions، يعني اللعيبة تم إعطائها إيه بقى؟ أوامر صارمة، تعليمات صارمة بألا إيه؟ يتركوا الفندق before the match، قبل الماتش. رقم 18. It's the first time معروفة بقى. It's the first time I have ever، وأقول التصريف التالي. يبقى I have ever had to write such long homework. الجملة دي معناها إيه بقى؟ معناها إنه أول مرة أضطر إن أكتب فيها إيه؟ مثل هذا الواجب الطويل. تمام. يبقى هنا have ever had to يعني إيه؟ سبق وأن اضطر أن. تمام. أو اضطر إلى. 19. My cousin and I both work space the same company. يبقى نعمل لنفس الشركة. لنفس إيه؟ الشركة. يبقى for. تمام. حد يقول يا مستر ما تبقاش ليه with على أساس نعمل معا. لا، لو نعمل معا ليها معنى تاني. My cousin and I both work with each other in the same company. يبقى ناقصة in و each other. تمام كده. رقم 20. The number of women who have ever used the internet space by more than 60% since 1995. يبقى عندي since والزمن ماضي يبقى على طول مضارع تام. يبقى has increased. المعنى بيقول ايه؟ ان عدد النساء اللائي استخدمنا الانترنت تزايد has increased by more than بمعدل اكثر من 60% منذ 1995. رقم 21. My parents have always spaced me to work hard at school. يبقى شجعوني. يبقى encouraged. Number 22. How space over the past 10 years. Over the past 10 years. احنا قلنا over بعدها ايه؟ زمن. بعد ايه بقى؟ مضارع تام على طول قبلها. تمام كده. يبقى has your life changed. تمام. يبقى كيف تغيرت حياتك على مر السنوات الماضية أو ال10 سنوات الماضية. رقم 23. To space is to know someone because you have seen them before. يعني تتعرف عليهم. يبقى to recognize أن تتعرف معناها أن تعرف شخص عرفته قبل ذلك، قابلته قبل كده. تمام. رقم 24. I have been painting for 5 years. يعني أنا بدأت الرسم من 5 سنوات. And I space a single picture yet. عندك yet يبقى أنا محتاج مضارع تام منفي. يبقى haven't sold، يعني هو بيرسم من زمان بس ما باعش ولا إيه صورة لغاية دلوقتي. رقم 25. Students show their space for the teacher by not talking while he is explaining the lesson. يبقى بيظهروا الاحترام بأنهم لا يتحدثون أثناء الشرح. رقم 26. Since he became a pilot. منذ أن أصبح طيارا. يبقى محتاجين مضارع تام عشان since.
يبقى my brother has made 30 flights to different destinations، يعني منذ أن أصبح طيارا أخويا عمل كام 30 رحلة جوية إلى different destinations، يعني محطات أو أماكن وصول مختلفة. تمام. رقم 27 the child had been drawn into space of a crime but he is really a good child. يبقى هنا الطفل هنا had been drawn into يعني معناها أجبر أن يدخل إلى، مثلا يبقى حياة مليئة بالإيه؟ بالجريمة، حياة الجريمة. خلي بالك هنا حد ممكن يقول لي the life، لا هقول له لو the life of the crime كانت تبقى صح، يبقى the crime يبقى معرفة جريمة معينة، لكن هنا بيتكلم عن الجريمة عموما يبقى a life of crime، a life of crime. و the life of دايما بيجي بعدها ايه، او غالبا هقول the life of محمود، the life of Shakespeare was مثلا difficult، شخص يعني. تمام. هنا a life of crime، حياة الجريمة. تمام. رقم 28 they haven't spoken to each other ages. احنا قلنا ages دي duration مدة، يبقى هتاخد ايه على طول؟ هتاخد since ولا for؟ لا for. تمام. 29 داليا said that this book is difficult. داليا قالت ان الكتاب ده صعب، يكون صعب مضارع بقى، صعب ما كانش صعب، لا يكون صعب. to read صعب انك تقرأه but it is space ولكنه ايه بقى، يبقى هو صعب انك تقرأه بس حاجة كويسة but it is worthwhile، يستحق العناية. I'll learn a lot about life from it، يعني انا هتعلم لسه لما تقرأه بقى I'll learn، هتعلم ايه بقى، هتعلم a lot about life، هتعلم عن كثير عن الحياة from it منه. رقم 30 رمسيس أو رمسيس اللي هو رمسيس يعني the second، رمسيس الثاني نقط over ancient Egypt for more than 50 years. خلي بالك هنا في فور، حد يقول لي مضارع تام، لا احنا اتفقنا فور ممكن تمشي في اي زمن، لو المدة دي انتهت يبقى ماضي بسيط، لو المدة دي لم تنتهي يبقى ايه، مضارع تام. طب المدة انتهت، رمسيس مات خلاص يبقى مدته انتهت، يبقى ماضي بسيط، يبقى ruled. نيجي بقى للريدنج. انا هقرأ القطعة سريعا والكلمات الهامة هترجمها، وان شاء الله القطعة واضحة يعني. Teachers have the very important responsibility. Important responsibility يعني ايه، مسؤولية مهمة. Of shaping the lives، في تكوين حياة young children، الأطفال الصغار. With this responsibility comes great pride and joy. Pride يعني فخر، joy يعني فرحة أو سعادة. A good teacher can be defined as someone who always pushes students to want to do their best while at the same time trying to make learning interesting as well as creative. هو عايز يقول هنا defined يعني يعرف، المدرس الكويس يمكن تعرفه كإيه، كشخص pushes يدفع students الطلاب to want يعني يدفعهم لأن يريدوا to do their best يبذلوا قصارى جهدهم while at the same time في نفس الوقت trying to make learning interesting وفي نفس الوقت يخلي عملية التعلم دي عملية شيقة as well as creative بالإضافة أن تكون إيه، مبدعة أو إبداعية. Almost everyone can remember having a great teacher while they were in school. Most of the great teachers have a few things in common. In common يعني مشتركة فيما بينهم. Teachers who are thought of as great are usually passionate about teaching. Passionate about teaching يعني شغوف بالتعليم أو متحمس لعملية التعليم. تمام. They seem to love teaching and share this love، يعني بيبقى واضح عليهم كده ويبدو عليهم انه بيحبوا ايه، بيحبوا عملية التدريس، يعني مش مجرد مهنة بس، لا ده هم بيحبوها. and share this love ويشاركوا هذا الحب with the students in their class. These teachers know their subjects well and teach outside of their textbooks. يعني هم المواد حافظينها وعارفينها كويس لدرجة انهم ايه بيعلموا ايه outside of their textbooks يعني خارج كتاب المدرسة او الكتاب النص بتاعهم اللي هو كتاب المدرسة يعني. Teachers especially خصوصا at the elementary level اللي هو المستوى الأساسي اللي هو ابتدائي وإعدادي يعني must be very creative with their teaching styles. لازم يكونوا ايه بقى، مبدعين
في أسلوب التعليم بتاعهم. ليه بقى؟ Not every child learns the same way، لأن مش كل طفل بيتعلم بنفس الطريقة. Nor are they interested in the same things، ولا هم مهتمين بنفس الأشياء. يعني أنت لازم تغير أسلوبك من شخص لشخص أو طفل لطفل. It is difficult to keep the attention of 30 to 40 children under the age of 10. من الصعب إنك إيه تحافظ على تركيز أو انتباه 30 ل 40 طالب أو طفل تحت سن العاشرة. Classroom setup and design is a good way. يبقى السيت اب بتاع الكلاس روم، التصميم بتاعه او المبنى او التأسيس بتاعه والديزاين التصميم is a good way to get and keep the attention of students. تمام. ممكن يسألك سؤال يقول لك ايه افضل طريقة لايه keep the attention of students، تقول له ايه classroom setup and design. Workstations ورش العمل are a good way to encourage different types of learning. By allowing children a chance to choose which activities they want to participate in, children are taking control of their own education. Good teachers often make their subject material seem relevant to يعني له علاقة ب students' life, a student's life. يعني المدرس الشاطر دايما يحسسك ان المادة اللي انت بتدرسها دي مفيدة في حياتك الشخصية. تمام، لها علاقة بالحياة. The teachers that students admire the most are fair to everyone. fair يعني عادل. The great teacher makes his or her class exciting. This teacher would also give some breaks in the routine and do something different, like labs or something fun for the students. They are open to learn أو to learning. هنا منفتحين، هنا جاي صفة are open صفة هنا. تمام، adjective. منفتحين على التعلم from other teachers and also from their students. يعني المدرسين اللي هم جيدين good teachers بيعملوا ايه بقى؟ منفتحين انهم يتعلموا من مين؟ من الطلبة نفسهم كمان او المدرسين صحابهم. A great teacher knows how to control their class without screaming. Screaming يعني الصراخ، يعني يزعق كتير يعني. And doesn't let the discipline get out of hand. يعني let the discipline يعني لا يدعون الانضباط يفلت من أيديهم. يعني مثلا إيه؟ يعني يفقدون السيطرة عليه، يعني get out of hand. They know their students as individuals and treat them with respect, and in return وفي المقابل they are treated the same. يعاملوا بالمثل. نيجي بقى للأسئلة. رقم 1. How can we define a good teacher؟ ازاي نقدر نعرف المدرس الجيد؟ يا ترى as the one who comes to school early، اللي بيجي المدرسة بدري. as the one who cares about both students and the learning process، اللي هو الشخص اللي cares about يهتم بكلا العملية التعليمية والطلاب. طبعا أكيد الإجابة دي. تمام. اللي بعدها as the one who cares about himself, as the one who only prepares his lessons well. طبعا هنا في بي جاب كل حاجة في المدرس، كل الصفات الكويسة في المدرس الكويس. رقم 2. Why are great teachers always remembered؟ ليه دايما المدرسين العظام بنتذكرهم؟ because they live near students. طبعا انا بجاوب طبقا للقطع. تمام. because they live near students؟ لا طبعا. because they take their students to labs، عشان بياخدوا الطلاب للمعامل؟ لا طبعا. because they are usually passionate about teaching؟ صح كده. يبقى دايما عندهم ايه؟ حب التعليم، عندهم شغف للتعليم، بيحبوه حب مش مجرد مهنة. because they play with their students؟ لا طبعا، إجابة خاطئة. رقم 3. how can we call the teachers who know their subjects well and teach outside of their textbooks؟ بنسمي المدرسين اللي عارفين موادهم كويس جدا وبيعلموا خارج كتاب المدرسة. هنا مش قصده يعني يستغنى عن كتاب المدرسة، هو قصده يعني ايه؟ خلاص بالنسبة له كتاب المدرسة حاجة سهلة، وبالنسبة للطلبة خلاص بقت حاجة سهلة. يبدع بقى يجيب لهم حاجات ايه؟ حاجات جديدة من بره حلوة كده. يبقى هو هيكون creative، مبدع creative.
رقم 4 What helps to get and keep the attention of students. احنا قلنا حتى واحنا بنتكلم في القطعة ايه اللي ممكن يجذب انتباه الطلبة، انك ايه التصميم، تعمل تصميم كويس للفصل وتأسيس جيد. يبقى classroom setup and design. رقم 5 What can help students take control of their own education. طيب حاجة زي كده تقريبا محتاجة معلومة، فنشوف في القطعة ايه اللي يساعد الطلبة take control انهم يتحكموا في of their own education. هندور في القطعة على الحتة دي بالذات. تمام، نشوف بقى اهي في القطعة هنا بيقول workstations are a good way to encourage different types of learning. ورش العمل دي طريقة حلوة للتشجيع by allowing children a chance، انك تمنح للطفل فرصة to choose which activities، ان هو اللي يختار الانشطة اللي يشارك فيها participate in. هيعمل ايه بقى؟ children are taking control of their own education. يبقى ال workstations والانشطة اللي بيختارها الطالب هي اللي بتديله control. هنا بقى ما ذكرهاش واضحة، يعني احنا قلنا relevant to a student's life. لا سوري، احنا لسه في 5. تمام، هو قال له labs ولا playgrounds ولا breaks ولا workstation. ما تكلمش خالص في الأنشطة عن playgrounds ولا breaks ولا labs، تتكلم عن ايه؟ عن workstations. تمام، ورش العمل. رقم 6 What should the subject material be. المادة المفروض تبقى ايه؟ المادة اللي بيدرسها الطالب المفروض تبقى ليها علاقة بحياته عشان تبقى شيقة، يبقى relevant to a student's life. طيب Number 7 give a suitable title to the passage. ممكن أقول creative teacher. تمام، المدرس الايه أو teachers بقى عشان كل المدرسين الايه المبدعين. تمام كده. ممكن أقول أي عنوان تاني منطقي. تمام، ممكن أقول good learning methods مثلا، طرق التعليم الجيدة، أو modern learning methods، أي حاجة. تمام، بس حاجة تبقى ايه جايبة القطعة كلها. رقم 8 Why must the teachers of the elementary level be creative. إجابته فين في القطعة؟ هو الأول السؤال بيقول إيه؟ بيقول ليه يجب على المدرسين بتوع ابتدائي أو أساسي إنه يبقوا creative. إحنا قلنا عشان مش كل طفل إيه؟ مش كل طفل بيتعلم بنفس الطريقة. نشوفها كده في القطعة. آدي الإجابة. تمام، يبقى not every child learns the same way nor they are interested in the same things. نيجي بقى رقم 9 How can the great teacher make his or her class exciting. ازاي المدرس الرائع انه او العظيم يجعل فصله ايه exciting، فيه ايه تشويق كده وفيه إثارة. ادي الإجابة بعد the great teacher makes his or her class exciting. This teacher، ادي الإجابة من أول هنا. ماله بقى this teacher؟ ماله؟ ثواني كده. This teacher would also give some ايه بقى؟ هديهم ايه some breaks in the routine and do something different like labs or something fun for the students. تمام كده، دي الإجابة. آخر سؤال في القطعة رقم 10 How can a great teacher control his or her class. ازاي المدرس يقدر ايه بقى؟ يقدر يتحكم في فصله. ادي الإجابة a great teacher knows how to control their class without screaming. يبقى without screaming بدون الصراخ and doesn't let the discipline get out of hand. تمام كده. The prisoner of Zenda. Number 1 What does George tell Rasindel about the Duke. George قال راسندل ايه عن الدوق مايكل يعني. He is not an ambitious man ولا he is half brother of the king ولا he is in Dresden ولا he hates his father the dead king. طبعا هو قال له he is half brother of the king، يعني معناها هو الأخ غير الشقيق لإيه؟ للملك. رقم 2 Where does Rasindel stay at Zenda. احنا قلنا قاعد في الحانة، يبقى at a small inn. Why did Joan seem surprised when he saw Rudolf Rasindel. ليه جوان كان متفاجئ لما شاف رودولف راسندل. احنا قلنا عشان هو شبه الملك، يبقى because he looks like the king.
because he looks like the king. رقم 4. Why does Sabt think that Rasindel and the king are different personalities؟ لما كانوا بيتكلموا مع بعض وقال له انت شخصية مختلفة وكده. ليه بقى؟ لأن راسندل كان army officer، ضابط في الجيش. because Rasindel was an army officer في فترة من الفترات يعني. نيجي بقى للأسئلة النقدية. Do you agree with the owner's opinion of the new king? Why؟ طبعا احنا عارفين الست صاحبة الحانة كان ليها رأي مش حلو عن الملك الجديد، وقالت ان هو دايما عايش بره ومش عايش معاهم، وكانت معجبة بالدوق مايكل اكتر. طيب انت موافق بقى؟ انت ممكن تقول yes or no، انت براحتك يعني. ممكن تقول yes because he مثلا ايه lived most of his time او most of his life abroad في الخارج، يعني كده انت موافقها الرأي. او تقول no مثلا no I don't agree with the owner's opinion مثلا because ايه بقى she hadn't met him before، ما قابلتوش قبل كده. تمام. او ممكن اقول she judged that يعني حكمت على كده on thought not reality يعني بالفكر وليس الحقيقة، لان لسه انت ما شفتش حاجة، لسه ما شفتش عمل ايه. مش معنى ان هو في بلاد بره يبقى ايه، يبقى خلاص هيبقى وحش. تمام. يعني رقم 1 ممكن اقول yes او no. مثلا هقول no I don't agree، no I don't agree with her. تمام. ليه بقى؟ because لأن she didn't، أو نخليها بقى في الماضي التام أفضل، لأن هنا في أثر في الماضي يبقى ماضي تام. she hadn't met him before، she hadn't met him before. خلاص كده. وكمان ممكن نقول مثلا her judgment اللي هو الحكم بتاعها was based on thought not reality، حكمها كان معتمد على الايه الفكر وليس الحقيقة. ممكن نكتبها نقول her judgment تمام was based كان مبني on thought الفكر أفكار يعني not reality وليس على حقيقة. رقم 2. Why do you think Rasindel dreamed of living in the castle when he fell asleep in the forest؟ انت بقى تعتقد ليه بقى راسندل حلم انه عايش في القلعة بقى لما نام في الغابة؟ احنا ممكن نقول مثلا لانه كان معجب بها جدا، يعني هنقول مثلا because he was impressed by it. تمام. ثواني. يبقى نقول مثلا maybe ربما، أو he was impressed يعني معجب بيها. تمام. واخد انطباع جميل، منبهر. impressed by it. تمام. رقم 3. do you think the Duke was really generous enough؟ هل تعتقد ان الدوق ده كان كريم او سخي لدرجة انه host his half brother in the hunting lodge and why؟ طبعا نحن لا نعتقد هذا. تمام. يبقى we don't think so او I don't think so. ليه بقى؟ واضح انه بيعمل مؤامرات. تمام. think so. هنقول مثلا he wanted هو أراد he wanted him not to be the king. أو نقول he wanted to prevent him from going to the coronation. خلاص. حاول يمنعه انه يروح الايه، بس بالطريقة بقى من التتويج، حفل التتويج. طيب نيجي بقى للديالوج. طبعا لازم نقرأ الجملة الإيضاحية دي. A reporter is talking about creativity with a secondary school student. صحفي talking about بيتكلم عن creativity الإبداع. تمام. with a secondary school student مع طالب في ثانوية يعني. reporter who is the creative person that you admire؟
طبعا المفروض تقرأ المحادثة كلها زي ما اتفقنا، انا هجاوب على طول لاني قرأتها. بيقول له مين الشخص creative person اللي هو المبدع that you admire اللي انت معجب بيه. فالطالب قال له well I really admire Mr. Muhammad who is an extremely creative teacher مدرس مبدع of English. تمام. فالريبورتر asked a question سأل سؤال. A student replied because he has thousands of ways لأنه لديه طرق كثيرة أو آلاف الطرق to teach English which inspire me a lot. هو الكلام ده بيلهمني كثيرا. يعني مثلا أقول why، يبقى why do you like him، ليه أنت معجب بيه why do you like him. ممكن أقول why do you admire him. تمام. How did he become so creative. المحاور أو الصحفي بيقول إزاي هو بقى أصبح إيه so creative مبدع جدا. فالستودنت قال إجابة وفي كوما قال but I think that's his inborn talent. بس مثلا أقول مثلا I am not sure مثلا I don't know. Do people you know admire him too. تعرف ناس do people you know هل الناس اللي انت تعرفها معجبة بيه أيضا. تمام. فنقول إيه of course مثلا yes of course. خلي بالك هنا في for، يبقى انا محتاج اكمل جمله وبعدها for، يبقى نقط لاجل his creative teaching لاجل تعليمه المبدع، يبقى احط نقطه كده واقول they respect يحترموه او admire him for his creative teaching. تمام. الريبورتر سأل سؤال كان إجابته he has a good sense of humor and prepares his lessons well. تمام. يعني ممكن أقول إيه الحاجات الحلوة فيه. تمام. ممكن أقول مثلا هو طب اوصفه لنا what is he like. تمام. what is he like. تمام. ممكن أقول what are his advantages إيه مميزاته، أو what are good things he has. تمام. بس هقول سؤال يبقى أقول مثلا what good things أو good qualities بقى على خدناها في الدرس qualities صفات what good qualities does هنا بقى does عشان ده سؤال he have. أي إجابة صحيحة تكوين السؤال صحيح له علاقة بالموضوع صح إن شاء الله. في سؤال من ريبورتر بيقول فيه حاجة فقال له yes I definitely do. أيوة بالطبع أنا do أفعل ذلك. يعني do هنا كان سؤال بدو يعني. تمام. يعني مثلا do you think creativity like any other qualities أهو جاب qualities أهو الإبداع مثل أي صفات أخرى can be trained يمكن التدرب عليها. يبقى هل تعتقد أن الإبداع ممكن التدرب عليه. يبقى do you think we can مثلا we can train on creativity يعني ممكن نتدرب على الإبداع. أو نشيل train on دي ونخليها practice. يبقى do you think we can practice creativity. فقال yes I definitely do. do هنا على do you think يعني وجاوب. تمام. الريبورتر قال what do you think life study and work will be like without creativity. يا ترى ايه رأيك الحياة والدراسة والعمل هيبقوا ايه من غير الإبداع. هنقول مثلا it will be boring مثلا it will be اللي هي الحياة it will be boring هتبقى ممل. نيجي بقى للترجمة. أول حاجة الترجمة إلى العربية. number 1 عبد التواب يوسف's books were great enough to be translated into many languages. سهلة جدا. يبقى نقول كانت كتب عبد التواب يوسف تمام عظيمة جدا مثلا، أو مثلا نقول عظيمة بما يكفي. تمام. to be translated into ليتم ترجمتها إلى العديد من اللغات. رقم 2 a good teacher's role is endless. no one can ever tell where his influence stops. يبقى هنقول إن دور المعلم الجيد is endless لا نهاية له. تمام. no one لا أحد can ever tell يمكنها أن يخبر where his influence stops أين يتوقف تأثيره. تمام كده. نيجي بقى ل into English. رقم 1 يجب أن يكرم الكتاب حتى يكونوا قدوة صالحة للأطفال والشباب.
يبقى اروح كاتب رقم واحد كده. الكتاب طبعا اللي هو رايترز، يبقى نبدأ بالكتاب رايترز ونشيل ذا. ليه؟ عشان انا بنتكلم عن كل الكتاب. يبقى رايترز يجب ان يكرموا، يبقى must be honored. تمام، شفت انا نسختها ازاي؟ يبقى الكتاب يجب ان يكرموا، خليتها جملة اسمية. حتى يكونوا يبقى to be، حتى يكونوا يبقى to be. قدوة صالحة يبقى good models، good examples، الاتنين صح. good models. تمام، قدوة صالحة لكل او للاطفال مثلا الشباب، يبقى for children and young people، for children and young people. نيجي بقى رقم 2. على المدرس الجيد الوعي بكل الوسائل التكنولوجية الحديثة وخاصة الكمبيوتر والإنترنت. طيب، على المدرس الجيد الوعي نقولها ازاي؟ المدرس الجيد عليه ان يعي بي او ان يكون واعيا بي، لان مش هتعرف تقولها بنفس الصيغه دي بالظبط. تمام، يبقى the good teacher، يبقى نسهل على نفسنا the good teacher، دي ترجمه مش شرط حرف يعني. the good teacher should be، احنا قلنا يجب ان يكون، ينبغي عليه ان يكون واعيا بي، يبقى should be aware of، aware of. تمام، احفظ التعبير ده، be aware of يعني على وعي بي او واعيا بي. تمام. كل الوسائل التكنولوجية الحديثة نقولها ازاي؟ مثلا all modern technology means، all modern technology means يعني ايه؟ يعني هنا وسائل. تمام. طيب، كملوا قال وخاصة، خاصة بالانجليزي هنترجمها ايه؟ especially وخصوصا especially the computer and the internet، the computer and the internet. تمام كده. وبكده الحمد لله نبقى خلصنا الامتحان.